السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير على خير وفي احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo هادي هنايا، هاد الفيديو قديم لقيتو عندي في هذا، مبقاش عندي شي فيديو نحطو، لقيت هذا. هذا كنت انا وجارتي قلنا نديرو عراضه لبعض راسنا، زعما كاينات تقدينا وداكشي اللي خصنا صافي، وغنصايبو بسيطيله وشي شليضه وهادي وهادي ونتهلاو في راسنا شي شوية وصافي. المهم هنا كان البرد، ايامات البرد وداكشي، بقى شي شهر 12 ولا ما نعرف. المهم كنا اننا نصايبو هاد البسيطيله ونتغداو عليها ونخليو حق رجالنا ان شاء الله. وهذا ما كان. هنا كانت البصله كانت تقريبا شي 2 كيلو ولا كيلو ونص، ودجاج جوج دجاجات كبار شي شوية. المهم باش جبنا شوية عامرة شوية زوينة. وهذا ما كان، وانتم تشوفوا معنا الفيديو. انا كنت كنمسح ال potager كيعمر عندي بالماء، داكشي علاش كنمسحو، وكنت كنغسل الماعن تحيدتهم عليا صافي. هنا غنبداو التحضيرات. المهم ها البصله ديالي قطعتها كاملة تقريبا كيلو ونص البصله، وما بقاش ليا فين ندير الدجاج. المهم بقى شي شوية نشوف واش نقدر ندير لها. المهم الدجاج نحيدو ونديرو. المهم الدجاج ديالي ما بغاش يدخل، درتو هنايا وعمرتو بالماء باش يطلق ليا ديك الساعة. نديرو الماء يطيب باش نفسخو فيه اللوز. وهنا البربه ديالنا غسلناها، غنهزوها نديروها في هذا في الكسكاس ديالنا. المهم كنديرو عليها الماء، غنحاول نغطيها بالماء، نزيد لها مازال الماء، والفوق نديرو الخضرة باش تفور بلا ما نسلقها الخضرة في الماء وداكشي، وكل حاجة بوحدها وتاخذ ديال الوقت. اللهم كل خضرة ديك الساعة ياخذ الوقت راه ضبطاتهم. المهم نديرو البربه هنا والبطاطا وخيزو الفوق، وقيلا هما اللي عندي. شوف شنو عندي في الثلاجة. وهنايا نقيت الخضيره اللي قسم الله، بطيطه وقريعه وخيزو هما اللي عندي في الثلاجة وصافي. نديرهم دابا يفوروا ويطيبوا وحنا معكم. هنايا الدجاج ديالي ما هزاتوش ليا كوكوط كامل، حيت البصله ما عطاتش الطول، ما عطاتش البلاصة. المهم غادي نشعل ليه باش تذوب ليا البصله شوية، وديك الساعة غادي يطيب ليا الدجاج. تهبط البصله وغادي يهبط هو ان شاء الله. هذا ما كان. نديرو العطريه، نديرو كلشي ونخليوه. اكثر حاجة ضرورية هي الزعفران شعره. المهم نحاول اننا غنلوحها من الفوق. شفتوا شفتوا شتي شتي بنتي الصغيرة الله يحفظها ليا كتقول شتي شتي. ما علينا، ريحه الزعفران، غندير شوية الخرقوم، شوية البزار، شوية ديال السكينجبير هذاك ضروري، وصافي البزار والسكينجبير وضامه البنه ديال الزعفران. وغندير شنو ندير القرفه، ندير القرفه عواد تطيب، ونزيدو القرفه مع التغميره. المهم الدجاج ديالنا طاب، نخليوه مازال غير يشرب شوية د الماء باش مازال العطريه هنايا صافي. وهنايا اللوز ديالنا كيتقلى، نخليوه باش نطحنوه مع شوية ديال السكر. وهذا ما كان هو كتقلى. هانتوما الدجاج فتي جدا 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 جدا. هانتوما شو دغيا كتقطع وصافي. وزدت ليه حتى شوية ديال الملح حيتاش دار لي بحال ما فيهش ملح مزيان باش يزيد يشرب. وهذا ما كان. هادشي هذا ما دخلش لهذا ندخل باش تشرب الملح مزيان وتشرب العطريه اكثر واكثر. نتوما راه فتي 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 فتي. مزيان وديك الساعة نطلقو اللوز ديالنا تحمر تقريبا. وهنايا عندنا اللوز ديالنا اللي غادي نطحنوه هنايا في هاد الطحانه. انا حاوله حيت جبت لها شوية بغيت نطحن فيها، لقيت فيها الماء ما عرفتش ما قطرتهاش مزيان ما نعرفش. المهم طحنت هاد الساعة طحن احسن من هادي. نطحنوه نديرو معاه ديك ديال الزهر، هادي ديال الزهر البرتقال، صافي. السكر ثاني، السكر ثاني دا من جات عاوتاني. ها هي جات بسلامه وقلت الله يداوي اللامه. المهم نديرو السنيده ونطحنوها. 2 3. المهم هنا بعد ما طابت لنا المرقه نديرو قرفه، نديرو قرفه معلقه صغيرة، جوج معالق صغار تقريبا. نديرو هذيك ديال الزهر، هذه ديال الزهر، نزيدو السنيده ملي تشرب لينا شوية، نزيدو السنيده، نزيدو على بنات، زيدين زايدين، نزيدو السنيده. وهنايا وصلنا للبلاصه فين كتعجبنا في البسطيله فاش كنا صغار، كنا مع ماما الله يخليها لينا وطول في عمرها ان شاء الله يا ربي، ويجيب لها الشفاء وكلشي زوين ان شاء الله، ويرحم بابا يا ربي، ترحم وتوسع يا ربي في هذا النهار هذا، ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي. الحاجة اللي كانت كتعجبنا هي هذه، فاش كانت ماما كطيب الدجاج كتقول لنا فرتو، ماشي كتقول لنا فرتو، حنا كنقول لها ماما عافاك فرتو راك الدجاج، كتقول لنا واخا، حيت تنضربو نص. هذه هي البلاصة اللي كانت كتعجبنا. واش حتى نتوما ولا لا؟ المهم دابا فرتوه ونتلاقاو. هانتوما déjà كاينين شي وحدين فرتين، كاين شوية البصله، ماشي مشكل باش تعطيه التعليكه. فرتوه بحال هكا صافي، وكنصايبو. بحال دابا هذا كيعجبني كناكلو، دايب زبدة داك اش كيقولوا ليه. المهم ديك البلاصة باش حنا كنقولوا كر كر كر، بالعربية كنقولوا عرفت الصراحة I don't know. المهم ما علينا، حنا نقينا هاد العظم. المهم هنا بديت كنفرش في الورقة، فرشت وحده وحده جوج ثلاثة اربعة خمسة د الورقات هكا مخالفين مع بعضياتهم، وهذه غنديروها الوسط. المهم كنديروا فيها الزيت مزيان، كندهنوها بالزيت مزيان حيت باش كتجي قرمشه صافي. كنديروها الوسط باش نبداو نعمرو، نقادوها مزيان الوسط ونبداو بالدجاج ديالنا هو الاول. المهم نقادو نرجع معكم. ما طلقات الماء ديالها كنفرتوها، كنحاولوا اننا نقيسوها مزيان باش اننا نتاكدوا انها ما فيها حتى شي عظم. هذه التغميره بالبيض، ضروري من البيض هو اللي كيعجبني. شي وحده هاد التغميره اللي كتعجبني في البسطيله. المهم هانتوما بحال دابا العظومه باش ما يكونوش عندكم العظومه، حاولوا انكم تقادوها مزيان باش ما يكونش عندكم العظومه، تفرتوها مزيان. يلا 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 ديال بنتي ساجه، درت بسطيله كبيرة. نحاولوا نقادوها مزيان وصافي، نزيدو لها الدغميره كاملة ونقادوها ونطلقوها. هذا ما كاين. وهنايا اللوز ديالنا كيجي بحال ما هكا، تنفرتوه هنا كاملة. فرتوه مزيان وصافي. هذه هي البسطيله ديالنا، بالصحة والراحة. المهمة ديالنا تمت بنجاح. شي قسم الله هادشي اللي عطا الله. المهم دوك الجناب راه غيتجمعوا كاملين مازال. والسلام على رسول الله. نبداو نفرتو فيهم هاد اللوز دوك الجنابات كاملين. هادشي غادي يقع شي مشكل، وهادشي اللي عطا الله والصوت. دابا غنديرو ورقة من الوسط، ندير فيها شوية ديال الزيت وغادي نسدو عليها. هانتوما بيو بيو. دابا غنجبدو ورقة نبداو نقادو فيها. هادي ملي كاين صراحة جبت الورقة كثيرة، خصني نبدا نص كيلو الورقة. المهم ما علينا ما علينا ما علينا، نخدمو بها. وها هي البسيطله ديالنا من صايبناها، كنتقبوها كاملة مزيان، نزيد جوج كردونات هنايا نبقاو نتقبوها هكا صافي حتى كنتقبوها كاملة. واخا ديك البلاصة اللي مزوقه حيت ما تقبتهاش في الاول، كان هي نتقبها في الاول باش ما تقلعش ليكم. وهذا مكان المهم كامل ندورو عليها وندخلوها طيب ديك الساعات ان شاء الله. نديرها في الفران ديال الضو، هو كيشد لي شوية الوقت، غندخلها دابا نيت. وهذا مكان المهم كملوا نرجع معكم. وحنايا فرشنا الخص ديالنا في الطبسيل ديالنا، وغادي نقلبوا الروز ديالنا حتى هو. المهم درتو في الطبيسيل من الاحسن حيت غيبقى يتشتت ليا في هاد الخص هذا، لو ما يبقى في الطبيسيل يبقى باين مازال الخضرة الاخرى كتجي في الجناب. واخيرا هذه هي السلطة ديالنا، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. عافية الحاجة ماشي مشكل، نحيد الصوت. اضاءه الشكل زوين، المذاق الله اعلم.